بغيت نسولك. اشنو؟ هذيك السيدة جارتنا. شكون؟ الشهبه. اودي شكون؟ شحال من وحده جاره شهبه اللي كتعرفي انتيا؟ فاتي. الله اعلم سميتها فاتي ولا فاتي فلور ولا ما سميتها. فاطمة الزهراء ظريفة الله يعمرها دار. ناري وناري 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 وناري، اش كدير تبركيك؟ ومسكينه عطاها الله هكاك، هي شوف ظريفة حنينه، حاجتها ماشي ديالها، فيه défaut واحد هو داك التبركيك، ولكن راه مزيانه حاضيانه. حاضيانه حاضيانه، كتمدي شي حد كتبرك كيما كان بحال شي روبو. طلب لها الهداية مسكينه، ياك ما كدر حتى واحد عي كتبركك. الصراحة راه ما كدر حتى شي واحد، ولكن ثاني بنادم راه زعما راه باينة شي انسانه posée وهادي ومثقفة. هي طبعها هكاك. شوف شتي ملي كتجي عندي كتمرض الا ما عاودتش على شي واحد، كتقول لي فلانه دارت، فلانه حطت، فلانه مشات الحمام، فلانه رجعت من الحمام، فلان. كنقول لها وفاتي هادي عا خدامه انت، كون ما كنتيش خدامه اش كديري؟ ايوا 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 كاع الدواسه كطرطقهم كلهم. ونوضي تقعدي دابا. ونوضي راه الكاميرا كتحرك ريحتها عطات غطرطق لك ال dossier واعر، ما غتسمعيش هادشي غيسمعوه الجيران كامل. نوضي دغيا يلاه. زعما غتشم ريحه الحراق. والتماله ما تشمشهاش شحال هي راه عندها السكانير هذيك. oui صافي بلا ما تعايرها، راه صاحبتي وعزيزه عليا، واصلا انا ما دايراش كاميله، دايرة طاجين. والمهم الطاجين ولا الكاميله راه بحال بحال، المهم ريحه الحراق بدات تعطي الشياط الشياط الشياط. انا ناري اسكت اسكت. لا اله الا الله، هاد صاحبتي هادي فهمتهاش انايا. يلاه هاي بقات تهضر معنا صاحبتها حتى حرقات الكاميله، غضرب لها الطرف الدرب كله، الباطمه كاملة تسمعها. لا اله الا الله. امدرا واش تحرقات ولا مازال؟ كي جاتني عند قميجه. انا بغيت غير نعرف، واخا كنكره هاد القميجه كرها شديدا، تقول ها هي اللي عندك الماريو عامر من نهار عرفتك وانت كتلبسها هادي، الا بدلتيها تلبسها في الشيبي ولا بدلتيها، المهم انا ما كيهمنيش. هاد الزيزه وهاد الروائح الزكية فين غادي؟ راك غادي على الخدمة. اولا قميجه كتعجبني، علاش؟ حيت اللي دارها ليا cadeau عزيز عليا بزاف. Voilà. ايوا مزيان، ال message راه وصل ليه. كمل ليا. ايوا فين غادي بهاد الزيازه؟ كيفاش فين غادي؟ قلتيني ما نتزياش، بالعكس خصك تفرحي الا تزيزت. علاش غنفرح؟ تفرحي يشوفوني الناس يقول لك شوف تبارك الله مهضيه فيه مرتو. Bien sûr. ولكن راك زدتي فيه، واش تا وليتي توقف في المراية اكثر ما كنوقف انا؟ كيفاش نوقف في المراية؟ بغيتيني ما نتقادش ونتصايب؟ انا كنستقبل الناس في الخدمة ديالي. D'accord. الا ما تقاديتش وتصايبتش شنو يعيبوا عليا؟ لا تا هذا مو يجي شي حد يقول لي حكا صدفة طالعه وصدفه هابطة. لا بصح. ايوا صافي خليني على لا. ايوا سيري واجي تفطر، انا بعدا وليتي كتخلعني. كي جاك هادشي زوين؟ كلشي زوين. Cadeau زوين. هذا السيد هذا شتي برك عليا عاد تقلقين تقلقل فيه. المهم ما عليناش. OK. اهلا. مزيان. على سلامتك. الله لاباس عليك. خلعتيني، جيت من الخدمة نيشان. دخلي دخلي ما نهضرش في الباب. ياك لاباس؟ شوية وصافي. دخلي حبيبتي دخلي، مرحبا بك. الله يبارك فيك، ميرسي. حيت الا دخلت للدار غادي نحيد حوايجي والشغال وداك الشيء. اسمحي لي ديرونجيتك لا، معايا. لا لا بالعكس، تخلعت عليك بزاف. انت اللي جارتي وصاحبتي وكلشي. مالكي؟ سي محمد. مالو؟ انا شاكه انه كيعرف شي وحده. وي استغفرت الله. باش شكيتي؟ شنو باش حسيتي زعما؟ ماشي هكاك. دابا سي محمد كان كيفيق عادي، يفطر، يلبس عادي، يمشي، ولا يوقف لك ساعة في المراية، يقعد يريح يصاوب، ولا ما كيخرج تيولي هكا كيدير. ايوا مزيان، غيقولوا راه مراتو مهليه فيه. لا، لا، يا لا. مسطية. لا، انا ما سوقيش في الناس. انا شاكه راجلي كيعرف شي وحده. شوفي المراة راه كتحس، ويلي من هز راجل وحط راجل، ولا عرفتي شنو هي مهتم براسو لواحد الدرجة ما كتصورش. ويلي سي محمد فين كان يوقف قدام المراية؟ C'est vrai. ودابا عرفتي غير سكتي وما تبقايش تهضري وما تقولي ليه لا فين غادي لا والو، خلي هاد القصة عليا. دابا نجيب لك اخبار. صافي. كيفاش تجيب الاخبار؟ انا غادي نشوف واش عنده شي حاجة ولا ما عندوش. انت غير ما تنوضي لا صداع لا والو. زعما غتبعيه؟ ماشي شغلك، نتبعو نصيفط شي واحد. انا غنشوف غير ما تنوضيش الصداع في الدار. وانا ما غنوضش الصداع، ولكن اختي راه ضرني راسي. اويلي لا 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 لا، ما يمكنش راجلي كيعرف شي وحده، وماشي شي واحد، شي وحده، لان الطريقة باش كيلبس وباش كيتزيز وباش كيريح، اويلي بزاف. كان يدوش مرة في النهار ولا 5 المرات، دخلتوش خرجتوش، واللي تسابق معايا في المراية. لا لا عريس هذا. لا لا. دابا غير تكالماي غنشوفوا هاد المشكل منين جاي، فهمتي؟ لان الا جبتي الصداع وداكشي وما عنده حتى حاجة غيقول لك انا ما عندي والو، انت مالك دايرة لنا هاد الفضيحة كلها. بعدا ما تهضري تتكوني وراه كنقولها ليه وكيقول لي ما عندي حتى حاجة. ما تقولي ليه دابا والو والو، rien. سكتي وسدي فمك معايا. والله تنوقف معاك، وانا شنو عندي ما يدير الخدمة، وانت راه عرفتي راسك عزيزه. وانت انا راه عرفتي اول ما فكرت لا اختي لا امي لا حتى حد، قلت هدا فاتي صاحبتي هي اللي غادي تقلعوا ليا. وما تقولي ليهم والو، تكون بعدا شي حاجة، ماشي غادي تنوضي عليه الصداع. حسيت والاحساس parfois كتغلطي. دابا انت غير بحيث ما مولفش يدير داك الشيء بزاف، يبقى يتقاد هذا. لا لا بالعكس، ça me fait plaisir والله. لا لا ما غنصيفط له حتى واحد، غنحضيه براسي انا، غادي نحضيه غنتبعو باش الا كانت شي حاجة بعدا نكون غير انا وياك اللي عارفه، ماشي tout le monde غيعرف هادشي. صافي غير تكالماي ليا صافي. ناري بصح غادي تحضيه نتيا براسك. غير اطمئني غنحضيه. شكرا لك بزاف بزاف. عرفتي انا نعمر لك واحد كويس داتاي مصوبه واحد البغرير من شغل يديك. لا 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 ما تصوبي لي والو. جيت عيانه غير خلعتيني بالتليفونات، قلت نجي نشوف مالك، غنمشي بحال ندوش ونصوب عشيوه ديالي. ولكن ما تعطليش عليا عافاك. لا لا صافي كوني هانيه. سلامه زين. يلا bye bye. Merci ما beaucoup. تنوضي لا صداع لا لا والو. صافي. يلا bye bye. سلامه. الله تكون عندك شي صاحبه بحال هكا بحال قلبك. شو مسكينه قالت لي غادي نحضيه. يا ربي نكون هادشي اللي كنفكر فيه ما يكونش هو، يا ربي. وغادي تصيفطي شي واحد يحضيه؟ لا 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 لا. نموت ونعرف هذا فين كيمشي، او مالف يخرج من الخدمة يجي للدار. لا او بزاف. اليوم غندير معاه شي حل. واه. السلام عليكم. وعليكم السلام. مع السلامة. اجي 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 فين غادي؟ اجي جلس جلس جلس، بغيت نهضر معاك. جلس. بسم الله. فين تعطلت يا سيدي؟ اويلي انا شحال الساعة دابا؟ ايوا راه قبيلة خرجتي من الخدمة. الله يهديك، تما كل فيك هاد الوسواس، تعطلتي مشيتي فين غادي، كتزيز كتقاد مع المراية. ما نخافش عليك. واش تخافي عليا؟ واش انا باقي دري صغير تخافي عليا؟ دابا خلاصه القول فين كنتي؟ كنت في الخدمة، راه يلاه جيت تشوفي حالتي كي دايرة، راني مدقدق عيان، ما تزيدينيش هم على هم. لا انا ما فهمتش، انا راسي عندي شي احساس ما هواش، ولكن غنبقى تنعرف اشنو فين كتمشي وفين كتمشي. سمطي لي انت راه عندك احساس بدون شعور. شتي عرفتي شي جاتك الضحكة على سلامتك على سلامتك. ولكن واخا انا غادي نشوف. شوفي شنو؟ نعسي على جنبك اليمين وارتاحي، راه ما كاين حتى شي حاجة اللي غتقلقك ولا شي وسواس الا جاك في راسك الله اعلم. هذاك راه كيد الشيطان هو اللي كيوسوس لك. انا غادي نشوف. اش غتشوفي؟ واش انت عندك شي شك؟ وصافي دابا نوض دوش، انا غنوجد لك الغدا. نوض. OK لا بسم الله. والله ما نمشي تنعرفك فين كتمشي وفين كتجي، انا احساسي ما كيخيبش. صافي اخويا. الله يخليك. السلام عليكم. السلام سيدي، بغيت نسولك. مرحبا لاله. اخويا هاد السيد اللي طلع دابا. الحاج. آه. الله يرحم المرأة دار الحاج هذا مسكين، الطيب ما خلق الله مسكين، واخد واحد المرأة خديجة واحد مع واحد البنية وعايشين واحد الراحة، الله يعمرها دار مسكين، عرفتي درويش وظريف وما حج نعمة الجورة ما لقاو معاه مسكين لا مشاكل ولا كل شيء، مرتو مسكين عرفتي واحد المرأة الله. ما نقولش. ظريف. بزاف كاع مسكينة، ما تهضرش، ما نسمعوش حنا صوتها كاع، الله يعيش بخير. هاني خديجة الله يعمرها دار ديك المرأة. درويشة بزاف، وغتكون عندهم بنية، عندهم بنية ديالهم، وتجي عندهم العائلة، تجي ديما العائلة عندهم ديما امها وديما خوتها وديما هادي. وتلعب معنا من بنتها صغيرة، عايشين بخير وزوجتها الحاشا والله يعمرها دار، عمرها دار مسكين بخير وخدام وكيمشي عند صحابو وهادي ويمشي عندو هنايا، أطيب ما خلق الله. مرحبا لاله، شكرا. باقا شي حاجة أخرى؟ لا لا. مرحبا مرحبا مرحبا. ميرسي خويا، شكرا. سلام خويا، سلام. لاله. شكون انا هادي؟ انا ما عرفتهاش بعدا، سولاتني واش عاد بالك نجاوب بلا تسول، وانا ما انا بغيت ندير على الخير، انا ولي سولني نقول لي اي حاجة ما عنديش خاصني كاع. يا اختي مالك ما حنا راسك وجايبه الكيكه؟ ويلي الله يعطيك الخير انتي مولات الخير. جبت لك باش تذوقي، حيت هاد الايامات غير كنرون، غير كندير هذاك اليوتيوب وكنشوفها كيكة ها الفقاس مع هاد العيد اللي داز. وعرفتي ما نقولكش على الحلويات. والله الا تبارك الله عليك، في الحقيقة هذاك التليفون والله الا داير الخير في العيالات اللي ما كتعرفش طيب ولا هاي حاطه التليفون ها المقادير ها كتجرب. bien sûr، ما انا ما تعرف والو، غير اليوتيوب وكندير ها كيكة ها الحريره ها الدجاج. والله الا vraiment وخدامه وبقى لك الوقت. ايوا تنبغي نجرب parfois شي recette وداك الشيء. ايوا شوفي عرفتي اش غديري، جلسي انا نوض نعمر لك واحد الكويس داتاي ندوزو به نيت هاد الكيكه. لا قبل ما تمشي تعمري لي اتاي بغيت نهضر لك على واحد الموضوع ديالك. مرحبا. عقلتي باش قلتي لي l'autre fois باش جيت عندك، قلتي لي شوفي لي السي محمد راه ولا كيخرج وحاس براسو. oui ولكن شوفي انا راه سخن عليا راسي وانا ندير، انا راه عارفه راجلي من الدار الخدمة ومن الخدمة للدار دريويش، راه ما عاد ليا راسي وعيطت لك حتى هي ديرونجيتك معايا. ايوا لا يا الحبيبة راسك ما زاغش عليك. مشيت تبعتو حتى l'immeuble اللي كيمشي لها chaque jour. اييه ولقيت واحد السيد ساكن قبالته. l'immeuble هذاك اللي في الراس راه تكون عمو ولا اختو. لا لا يا حبيبتي الا بغيتي نديك ليه وسولي سولي زعما باش تيقني. والسيد ساكن قبالته، قلت له الله يخليك هاد السيد خويا بغيت نسول هذا، ويقول لي هو السيد مجوج هنا. مجوج؟ اييه السيدة سميتها خديجة. والده لاله اللي لا غلطتي. لا والله العظيم يلاه رجلي برجلك ونمشيو، فهمتي؟ وسولت في راسك المرة الاولى المرة الثانية المرة الثالثة. la même chose، نفس الموضوع، نفس السيدة خديجة والده بنيته. ايوا اختي هادشي اللي قلت لك انا ما بغيتش، انا ماذا بيا يقول لي طالع عند مو، طالع ياك دار مو ليا، واش جابوا لهذيك الجهة اللي حدا ال rond-point. هذا السي محمد، هذا السي محمد وشتو بعيني اللي غياكلهم الدود. واش راه قلتها لك انا، راه النهار الاول قلتها لك، قلت لك كيتزيز ويقاد، وقلتي لي لا لا راه مزيانه العيالات يشوفوا الراجل مزيز يقولوا راه مرتو اللي مهليه فيه. سمعي ليا انت راه باقا غزاله وتجيبي سيد سيدو، ما تفقصي ما تادا، خاصك تحضري عقلك وتشوفي شنو غديري. واخا فهمتي؟ انت مالو يتفلى عليك بحال هكا. واخا تيجيني واخا مزوج قال لك مزوج والد. يا الله انا بغيت نعرف كي داير هذا الزواج والولاد، واش هو كيمشي من الخدمة للدار ومن الخدمة ها ويلي عباد الله. لا لا ما تفقسيش، كيمشي عندها بالنهار وشي مرة كتكون عنده déplacement. لا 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 ما كاين لا déplacement لا والو. لا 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 لا. دابا انا جبت لك الاخبار اللي بغيتي، غتبداي تفقسي. لا خويتي صافي الله يرحم لك الوالدين. صافي خويتي الله يرحم لك الوالدين. انا غنمشي وتبتي راسك، تبتي راسك. عندي كيكتك ديها ما بغيتهاش. خلي دابا الكيكه دابا غدوز ليا هاد الكيكه، منين غدوز ليا؟ نوضي اختي نوضي، هاد بساعة اخرى نوضي. يلا خليتك على خير. دي اختي كيكتك ديها، ما بغيتهاش ديها ليا، ديها ليا. ندمت كاع اللي جبت لك هاد الاخبار. ديها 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 ديها. انا ريها انا ريها انا ريها انا ريها انا مجوج قالت لك والد. واخا واخا يا سي محمد، واخا تجيني تجيني. الله يا ربي الله. ويلي ويلي، قال لك الراجل مجوج عليا والد. واه يا ربي، واه يا ربي، واه يا ربي، راسي راسي راسي، ناري هايبان ليا. الله يا ربي الله. ويلي، هذا امتى تزوج؟ بغيت نعرف امتى تزوج، كيمشي في الوقت ويجي في الوقت. لا ما غتكذبش عليا هي، علاش غتكذب عليا؟ قالت لك تبعاتو حتى للدار ونزل راجل بعاقلو، سولاتو عافاك واش هاد السيد كتعرفو؟ قال لها مزوج، وقالت لك سميتها خديجة. واخ تجيني. اويلي اويلي اويلي، الله الله، راسي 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 كيصفر عليا بحال شي صفارة ديال الكوكوط. الله يا ربي الله، انا بغيت نعرف امتى تزوج، انا بغيت نعرف امتى تزوج. ناري وليتي قبل الرجالة، ناري وليتي قبل الرجالة. مامتي مامتي مامتي، يدخل في الوقت ويخرج في الوقت. ها انا راسي قالها ليا، احساسي ما كيخيبش، احساسي ما كيخيبش. واش هو ولا يتسابق معايا في المراية؟ ها ولا نقاد ونتشيك ونقاد هكا؟ بلاتي تجيني، بان ليا بان ليا بان ليا. ياك تزوجتي عليا ومن الفوق والد. بغيت غنعرف واحد الحاجة. ياك انا ما خاصك حتى شي حاجة معايا. ياك ديما داير لك جوج جوج من الحاجة. ايوا واش بغيتي؟ شحال من عام وحنا مجوجين؟ سنين، ديما جوج جوج من الحاجة. انا هاد العام بغيت جوج من الحاجة تا انا بحالي بحالك. ياك الغدار، ما عقلتي على حتى حاجة، ما عقلتي على تماره اللي ضربت معاك تا وليتي قد هكا، ما عقلتي على حتى حاجة. بلاتي بلاتي بلاتي، كيفاش تماره اللي ضربت معاك تا وليت قد هكا؟ ما كنتي كتربي فيا. انا ما درت والو في حياتي. كتربيني انايا دابا تقولي توليتي قد هكا، مالي كي كتجي عندك كي مسمار شحال ولا شنو؟ وجمعي راسك شوية، راه انت اللي وليتي كي هكا، اللي ما خاصك حتى خير، اللي ديما انا عاطيك جوج جوج من الحاجة، ودابا انا ملي بغيت جوج سيفتي ليا، وليتي تقول لي انا اللي رديتك هكا. راه قلت لك احساسي ما كيخيبنيش. تافي اللي ردوني هكا، وفلوسي وخدمتي وعندي الحق ندير حتى انا جوج من الحاجة. صافي؟ وعرفتي اش غدير؟ قولي اش غندير؟ طلقني. ما طلبتي غير الموجود، باغا تطلقي؟ اييه. صافي؟ اكدا؟ ولا لا سيري طلقي راسك. نطلق راسي؟ اييه، على من انا بغيتي نخلص عليك الطلاق؟ انت اللي بغيتي الطلاق سيري طلبي الطلاق. ونفقتي؟ اش من نفقه؟ انت اللي بغيتي كلشي، عجبك الحالة بنت الناس، بركي في الدار، كولي وشربي، راه انا اللي مقاد وانا اللي قاد بك انتيا، وانا اللي كنصرف، ماشي انت اللي خليتيها، انا اللي رديتك هكا، راه انا اللي رديتك هكا. ما عجبكش دار القاضي قدامك، متفقين؟ خويا عندك الحق، ما الا طلقتيني انت طلقت راسي انا ما غناخذ لا نفقه لا والو. وما كنت طلق انت باغا الطلاق وباغا سميتو le beurre et l'argent du beurre، خلاوها هادوك. واخا سيدي انا غنصبر. انا حاجة وحده ضراني في راسي وبغيت نسولك، امتى تزوجتي؟ وانتيا الوقت هو الوقت، كتمشي في الوقت وتجي. بغيتي لاله تعرفي امتى بغيت نتزوج؟ ودابا ملي عرفتي غنقول لك كل شيء. شتي ملي كنوض نمشي للفجر؟ ونقول لك رانا غادي للفجر، من الفجر للخدمة. انا لا من الفجر. واش حفتيني؟ قرجوطتي تجرحت ليا. من الفجر كنمشي عند المراة الثانية. واخا سيدي. وليكن في بالك ولد معاه حتى بنيه. تبارك الله. نزيدك مازال؟ لا بركة. اش بغيتي اخر ثاني؟ ما بغيت حتى حاجة. ها؟ ما بغيت حتى حاجة. ونزيدك انا ثاني الجديد. ومني عرفتي. ايوا نهار عندك ونهار عندها. ايوا انا اللي درتها براسي، هذا هو اللي قال لي هبش تجبد حنش.